بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله ما شاء الله الله. يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها. ما شاء الله الله. إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين. ما شاء الله ما شاء الله. فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا. وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما. يا نساء النبي من يات منكن بفاحشة مبينة من يات منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين. وكان ذلك على الله يسيرا. ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين. وأعتدنا لها رزقا كريما.
يا نساء النبي لستن كأحد من النساء. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء. إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمن الصلاة. ما شاء الله. وأقمن الصلاة وآتينا الزكاة وأطعن الله ورسوله. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. واذكرن ما يتلى في بيوتكن واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات كان لطيفا خبيرا. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. والكتاب المبين.
بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. حميم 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 والكتاب المبين. إنا جعلناه قرآنا إنا جعلناه قرآنا إنا جعلناه